بنزل لك هاي صورتي، هاي صورتي. انا تضامنه بكرم لحد الان ما قرب. اهلا وسهلا فيكم في نشرة الاخبار الجوية. حاليا وصلنا على مكان ال event وهلا الناس بتتجمع، راح افرجيكم كل التفاصيل يلي راح تصير. كثير متحمس انا، جهزوا حالكم عشان تشوفوا كل شيء عم بيصير، ويلا مع بعض. هلا الناس عم تتجمع مثل ما انكم شايفين هون، اجواء حماس. شوفوا لي هالشاب ما احلاه، ها مزبط وضعه. طبعا كلياتنا مزبطين وضعنا، وانا متحمس زياده عن اللزوم. خلينا نشوف شو الاجواء راح تصير، الفعاليات راح تصير، وانتم معي هون عم بتشوفوا كل شيء عم بيصير. زميلنا هون بالتصوير عم يصور فيديو لليوتيوب. طبعا يوتيوب، ما في بعد اليوتيوب. كيفك يا حبيبي؟ تحياتي. طمنا عنك، شو اخبارك؟ حبيب القلب. لازم تقولوا لنا شو رايكم بالاجواء لحد الان؟ والله ناريه، حلوه والله حلوه، اجواء لطيفه جدا. والله من اجمل الاجواء الموجوده هون يعني، والناس كلها اكابر محترمين. حلو. شباب رح يقدموا عروض وصبايا رح يقدموا عروض، ومعنا شركة مينيرو رح يعملوا، رح يحكوا presentation عن شو هن بيشتغلوا، الشغل تبعهم كمان بيساعد كل صناع المحتوى اللي موجودين هون. وهلا بده يطلع المؤسسين يلقوا كلمة، وبعدين رح تبلش الحفلة، وبعدها في جولات رسمية رح يصير لصناع المحتوى يلي بدهم يلعبوا جولات رسمية. لهيك خلوكم معي وشوفوا كل شيء عم بيصير هون. أجواء حماس، كتير مبسوط، كتير متحمس، تعرفت على كتير ناس وراح تشوفوا كل شيء بهذا الفيديو. لهيك خلوكم معي وشوفوا كل شيء وترقبوا كل شيء يا أخوان. هي جماعة التيك توك معكم هون كمان. Så alla krigare idag för de här tre pokalerna. Vi vet inte vem kommer att ta dem. Här säger att han ska ta ettan. ان شاء الله حكون من top 3. انا ما اعرف شو بصير معه. هدول هن اللي يلعبوا عليهم صناع المحتوى. رقم 1، رقم 2، عم شم في ريحة رقم 3، عم شم ريحة بإذن الله. عم شم كله عم يحارب على ال top 1، الكل عم يحارب. ابكرم بيقول بده ياخذه هو. قلت له بقول له اللي واقف لبرا معناته ضامنه. ابكرم لحد الان ما قرب. و2 و3. Arni takk Allah takk. Woo! Nu kör vi upp. Du kan ta dem upp. Välkommen Karisma Band. Vi kan backa lite grann. بالفنان خليل الحاج. الله لا تتمادى، خبزة خبز العباس، لا تتمادى، خبزة خبز العباس، لا تتمادى، خبزة خبز العباس. يلا صبح حيل حيل لازم نعرف شو عم بيصير هون، شو سويت؟ والله هون حاولت اكون مذيع. صرت مذيع؟ حاولت يعني، والله تلبكت. ما بدي. جرب. ولا بدي؟ شو رايكم انتم؟ لازم تجرب. يلا خش. نخش؟ خش عليهم. احلى حمزة. عادي بنجرب يعني مرة مرتين، نعمل بروفا عادي. محاولة. شو رايكم؟ يلا يلا تعالوا نشوف، خلينا نسمع اول شو عم بيصير. خلينا نشوف كيف اداء حمزة. بس لا بك والله بتزبط تكون مذيع. اهلا وسهلا فيكم في نشرة الاخبار الجوية. شايفين؟ هي مائدة مفتوحة هون، حلويات هون بعد الاكل لجوا. بدنا نفوت ونفرجيكم اياهم كلهم. شو في اكل رح نفرجيكم. تعالوا شوفوا هون الناس، هون الناس عم تعبي طبعا اكلها، وفي كتير شركات هون هي داخله بالموضوع. صورتي لازم موجودة هون. تعالوا نشوف. ما في وحدة محجبة. هاي صورتي. هاي صورتي. هون هيك كمالة الأكل. خلينا نروح على طاولتنا، خلينا نروح على طاولتنا. والله ما قدرت اشوفهم، الناس كثير كثير. يلا بدي اخليها يهدوا شوي وبعدين نفوت مشان نقدر نصور لهم منيح. اعتبرنا حجزنا. صار بدي اروح اقعد على طاولتي بما يكون جهز الاكل وخفت الناس، بعدها نروح انا اعبي. هلا بلشوا الجولات الرسمية مثل ما انكم شايفين، قاعدين عم يلعبوا جولات رسمية. هلا خلص اول وقت من الجولات، بعد ربع ساعة راح يبلش الجولات الثانية. يعني شو الله وجماعة المخيم، الله وعرب بابا، يعني جماعة وين جماعة المخيم، جماعة عبد الله كمان ربح. يعني عبد الله ربح الجولة. شباب يوبا. والكأس الثاني ما بدك تاخذيه؟ انا اخذت والله. انت احسن مني، تستاهلي اكثر. لا والله. هلا الفيديو راح يخلص وال event خلص. هلا الناس عم تروح، راح يوزعوا الجوائز للي ربحوا، نقول لهم مبروك. واذا عجبكم الفيديو ما تنسوا تشتركوا بالقناة وتحطوا like، وبشوفكم بفيديو جديد وبمنطقة جديدة او دولة جديدة. كل الحب والاحترام لكم، سلام.